عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم باش يكون فيديو مكياج، باش نعمل لكم مكياج، باش نوريكم كيما العادة الخطوات الكل من البداية حتى نهاية المكياج. اول حاجة نبداو بها البنات، قبل ما نحطوا اي مكياج على وجوهنا لازم ننظف وجوهنا بالكدا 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 بالكدا. كل واحدة فيكم تستعمل منظف يمشي مع نوعية البشرة متاعها. انواع مختلفة عن متاع بشرة، البشرة المختلطة، الدهنية، حسب اكسيتيرا. دونك انا لهنا نظفت وجهي بمنظف يمشي مع نوعيه البشره متاعي. مازلت ما كملتش عمليه التنظيف، دونك باش تتابعوني توا باش نكمل عمليه التنظيف حتى للاخر، ومن بعد باش نبداو مكياج الوجه. دونك لهنا خديت لوسيون تونيك هذايا ايدرا فيجيتال من عند ايف روشي. سبق وعملت فيديوهات نتاع العنايه بالبشره، اللي يحب يتفرج ينجم يرجع الفيديوهات السابقه في اليوتيوب، والا تلقاوهم زاده على الانستغرام تاعي. دونك لهنا ابقتنا باش نجي نمسح الوجه الكل. توا نجيو لعملية الترتيب. بالنسبة لعملية الترتيب للوجه، أي بلاصة في وجهنا باش نرطبوها، باش نستعمل امبريوليس لي نوريسون اللي هي هذه. وبنتقل تحت العين باش نستعمل لا كريم تاعي اللي تعرفوها ديما، اللي هي لا كريم يستو. ديما نقول لكم البنات اللي راهو الكريم اللي نستعملوها باش نرطبوا بها وجوهنا راهي ماهيش هي بيدها اللي نستعملوها لمنطقه تحت العين. نجي كيما هكا نحط الكريم تاعي ونخدمها، ما يقعدوش يتلصقوا لي كريم هذوما البنات باهين برشا. لازم كل بلاصه في وجوهنا نرطبوها. لهنا تو باش نجي لعمليه ترتيب الشفاه. خديت البوم ليفر هذيا ايجو، تنجم تستعملو بور لي جو اي بور لي ليفر من عند ايف روشي اديسيون ليميتي. هذه العباد اللي تحب تجرب منه وتشري منه، دونك ماذا بيكم تزربوا على خاطر يمكن يوفى ما عادش ينجموا معناتها ما عادش ينجموا يصنعوا منه. هو هذايا كيما تشوفوا هكايا، هذا هو المرطب للشفاه. لونه نعطيكم، هو فيه تانت واحده ما فيش برشا دي تانت. هذه هي تانت التانت اسمها ار 902. ار 902 فوالا. توا البنات باش نستعمل اون باس قبل ما نحط المكياج نتاعي. هذه باس اكلا من عند ميك اب فور ايفر ستيب 1. دونك هي لونها كيف من هكايا، عاطي على الاورانج، باش نوزعها على الوجه الكل البنات. دونك لهنا البنات ورا الكاميرا عملت الحواجب نتاعي كيما تشوفوا. استعملت الكريون من عند بينيفيت. جي وقت الفون دو تان باش نستعمل فون دو تان جديده من براند ما استعملتهاش قبل، من عند لا مارك ويت ان ويلد. هذيا كيف ما تشوفوا هكا نوريها لكم بعد على الضوء شويه باش نجموا تشوفوها. اللي هي هذه الابليكاسيون تاعها سهله برشا كيما تشوفوا. جا هذا يسهل لي عمليه حتى الفون دو تان. لانتي سيرن اللي باش نستعملو اليوم هو لانتي سيرن من عند تارت شيب تيب. هذايا استعملته في مرات سابقه، والتانت نتاعي هي ميديوم. توا نجيو لعمليه التثبيت اللي تحت العين. لانتي سيرن اللي عملناه باش نستعمل بودر ليبر اللي تعرفوها ديجا من عند ميك اب فور ايفر، والبانسو هذايا باش نجي نثبت بالطريقه هذه. وين عندي لي ريدور، وين كثانيات اللي تحت العين باش لانتي سيرن ما يدخلش فيهم، خاطر كان دخل فيهم لانتي سيرن البنات من بعد راهو يوليو ظاهرين اكثر وصعيب باش تنجم تغطيهم. وتوا خديت فون دو تان هذيا ماك ستوديو فيكس، هي سي دو لا بودر. التانت نتاعي في الفون دو تان هذي ان سي 43. فوالا ان سي 43 بفوشه كيف من هكايا كبيره. باش ناخذ شويه فون دو تان بودر، ننفض الزايد ونجي للبلايص اللي الا منطقه تحت العينه باش نثبت البلايص اللي عملت فيهم الفون دو تان الكل الا منطقه تحت العين. ركزوا وين عندنا الثانيات البنات كيما هذه باغ اكزومبل.
ثانيه وين الفم هذوما كان عندنا دي ريد ديكسبرسيون. لهنا ورا الكاميرا البنات عملت وحدت لون الجفن نتاعي، استعملت كونسيلر من عند الي جيرل، بس ديما نستعمل. وريتكم ديجا برشا مرات في الفيديوهات طريقه كيفاش تنظيف تحت الحاجب وكيفاش نوحدوا لون الجفن. تنجموا تستعملوا فون دو تان افتح شويه شويه بركه من الفون دو تان اللي تستعملوها في وجوهكم، والا تستعملوا الكونسيلر اللي مستنسين تستعملوه تحت منطقه العين. توا باش نتعداو بيان سور بعد توحيد لون الجفن فيكسيت اللي عملته الكل بالبودر ليبر اللي استعملتها بكري من عند ميك اب فور ايفر، هي بيدها لا بودر ليبر ما بدلتهاش. توا نجيو المكياج العينين وباش نستعمل لا باليت جيمس تشارلز هذيا مورفي. اول لون باش نستعمله واللي هو باش يكون اللون هذايا، هذا هو اللون البنات فيه ما بين الاورانج والمارون لون هذا. باش نستعمل الفوشه كيف من هكا من عند جيسوب جيسوب 228 ونحطه في منطقه الكريس البنات باش نركز اللون هوني بالضبط كما تشوفوا. هذا هو اللون الثاني باش يكون هو اورانج فوالا اللي هو هذا. الفوشه هذيا بيلي 231 231 بيلي. الفوش هذوما البنات تلقاوهم سور لو سيت الي اكسبريس براتيك برشا وباهين على الاخر الخدمه يساعدوا معناتها. دونك ناخذ كي من هكا وننفذ كالعاده. اللون الثالث اللي باش نستعملو اليوم اللي هو المارون، هذا هو البنات. الفوش هذا من عند جيسوب كيما الاخرى الاولانيه 231 باش نوزعها بالطريقه هذه. باش ناخذ البنات من هنا فوالا اخر العين كوان اكسترن نتاع العين والكوان انترن هنا فوالا باش نعمل هكا وهكا باش نحاول نخلي الوسط فارغ البنات ما نمسوش باللون هذاك. نجي ناخذ الفوشه الاولانيه بالكر اللي خدمت بها اللون الاولاني باش ننظف الاطراف ونقطه اللقاء ما بين اللون اللي عملته الاولاني اللي ما بين المارون والاورانج هذا الوسطاني، وننظف بحركات دائريه باش نزيد نغمق الركن الخارجي والداخلي هذايا نتاع العين من غير زاده ما نمسو الوسطاني البارتي هذيا الوسطانيه نتاع العين خاطر حاجتنا بها من بعد. وباش ناخذ لون ما اغمق واللي هو هذا اللي فوق اللون الاكحل بالضبط هذايا مارون فونسي تري فونسي هذا غامق برشا اللون. وبفوشه كيف من هكايا ملمومه وظريفه من عند جيسوب كيف 223 من نفس المارك نتاع الفوش الاخرين. ناخذ شويه كيف ما هكا باش نركزوا هكايا. انظروا كيفاش باش يتركز هكا. تو باش نتعداو للون اللي باش نحطوه في الوسط واللي هو باش يكون فيها لمعه. انا اخترت اليوم اللون هذايا، هذا هو اللون. نركز اللون ريتو كيفاش فوالا نركز اللون بالطريقه هذه باش نعمل لو كريون نوار باش نعديه في الغادوسيل الفوقاني واللوطاني زاده. اليوم اخترت لو كريون من عند اوربان دوكاي كوتي نوار وكوتي كيما البيج روزي فيه هكايا لمعه. دونك انا باش نعمل بالكوتي النوار بالطريقه هذه البنات. باش نجيب المرايه شويه لهنا باش نجم نشوف كي نحطو ما نحطوش هكا البنات الكريون ديما تشدو بالطريقه هذيا. طب باش ناخذ فوشه صغيره كيما تشوفوا فيها هكايا والالوان اللي خدمناهم من الفوق وما بيدهم باش نعاودوا نحطوهم من اللوطه. ننظف هذيا باش ننظف البارتي هذه اللي تحت العين منا ومنا هكا شويه شويه. باش ناخذ الباليت هذيا سكولتين كيت مودلر فيزاج
فيها بارتي نعمل بها الكونتورينغ، وبارتي اخرى فاتحه. هذه البارتي الفاتحه وهذه البارتي اللي تنجم تعمل بها الكونتورينغ. هكايا هاك الزايد الكل يتنحى. نفس الكيت متاع بكري اللي خديت منه اللون الفاتح، توا باش ناخذ اللون متاع الكونتورينغ بفوشه كيف نكايه كبيره. بو بالله مانيش باش نعمل لك الكونتورينغ فريمون حاجه كيف ما هكا. فوالا توا ناخذ البلوش من الباليت هذيا متاع بينيفيت، فيها البرونزر ولا فيها البلوش وفيها ايلايتر. انا اخترت اليوم من عند اوفرا اللي هو هذايا الباليت هذي اوفرا ايلايتر اسمه بيفرلي هيلز. فيه برشا الوان كما تشوفوا لهنا، فيه توت لي كولور هكاكا. يكون عندي اكثر شوا معناتها كي نختار الايلايتر اللي يمشي مع المكياج نتاعي. انا مش نختار هذايا البنات ريتو، هذايا من فوق، هذايا هو عاتي على كل بيج فيه كوتي دوري. فوالا كيف باش نعملوا لهنا تاو تشوفوه. اليوم اخترت البرون فيكساتريس والا لو فيكساتور من عند مورفي اللي هي هذه. ريحتها بنينه برشا، تدرات الوجه اي او ميم طون تفيكسينا المكياج، دونك تثبتهولنا ساعات طويله، دونك يقعد لك المكياج من غير ما يتحرك. هنا المكياج وفات. ان شاء الله تكون الفيديو هذه عجبتكم والمكياج هذا عجبكم. الحاجات اللي ما قلت لكمش عليها في وسط الفيديو باش ما نطولش عليكم، دونك تلقاهم الكل اون باغ دانفو. نحط لكم لي مارك لي تانت اللي تحبوا عليه نتوما. نستنى لي كومونتير نتاعكم. تابعوني على انستغرام. ان شاء الله نلقاكم على خير ونتقابلوا في فيديو جديد.